السلام عليكم الخوت. اذا كما كتشوفوا دابا، hey guys، again دابا وصلنا message فيه stay away، stay away، رجع في منطقة الأمان، بعد من صداع. يا ربي السلامة. الله فيها خير، فيها خير. عرفتي دابا كتسمع باق، جانا ال message كيتضرب، كتسمع القنابل، ال missiles، ولكن راه ما عارفش. جيني اليوم شحال مع الساعة؟ اليوم راه كتبت ال message الاول، درت الفيديو الاول، ولكن دابا راه تقريبا هما 5. الا جيت نوريكم، ما بغيتش نتصور فين كاينين. كيتلقاو ليهم، ما عرفناش الظروف هنا كي دايره. حنا كنتفرجوا، شوفوا يا ربي السلامة هادشي كيفاش غادي يكون عاوتاني. تلاحوا 4 ديال القنابل او الصواريخ. ترى كتفرج، ترى هادشي عالم. okay، mais كتشوف بنادم بان ولف، ما بقاش داك المشكل ديال كما في البديه كنا سمعنا. بحال دابا انا غادي وكنشوف كما في البديه سمعنا الصواريخ، بنادم مخلوع، بنادم كيوقف، بنادم كيتخلع. فين دابا؟ الصراحه بنادم، ها انتم الى وريتكم ال chantier، شي بنادم سايق غادي، كل واحد قاضي غرضه، مع العلم ان وصلتنا message ديال التهديد، يعني ريح في داركم، جمع، فهمتي؟ كيقول لك بعد من شراجم، لان ما كتعرفش دابا كتكون غادي هما كيتلقاو لها في السماء، كتقدر تطيح في اي بلاصه، سميتو ال dégâts ديالها. واش دير؟ نقدر نقول لك بان تبقى هنا احسن من انك تمشي لبلاصه اخرى، وفيها خير. الله يدير الخير، الله يدير السلامه، و دعوا معنا كما كنقولوا، دعوا معنا تنشوفوا القضيه كيفاش غتخرج. يلا السلام عليكم.